السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم طريقتي في بوزروك. الطريقه ديالي كيجي صراحه بنين، كيجي صراحه رائع. كيجي الطريقه ديالو سهله. غتشوفوا معايا الطريقه في الغسيل ديالو. كنحكو بالحبيلات السلك تكون جديده باش كيحيد داك الرمله والحجر اللي فيه وداك الشيء كاع، كيحيدوا داك الزاب ديالو الشعر. وغادي تشوفوا معايا الطريقه في الفيديو، نتمنى يعجبكم. الصراحه كيجي لذيذ بزاف بزاف.